أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد صاحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. عوص بالله ربي ورب كل شيء من سحر كل ساحر وغدر كل غادر ومكر كل ماكر ومن شر كل سامة وهامة ولامة ومن شر كل ذي شر واستكلا بكل ذي صولة وغلبة كل عدو وشماتة كل قاشح أدرأ بالله في نحورهم وأستعيذ بالله من شرورهم وأستعين بالله عليهم. تدرعت بحول الله من نقلتهم وتحسنت بقوة الله من جنودهم ودفعتهم عني بدفاع الله القاهر وسلطانه الباهر ورميتهم بسهم الله القاتل وسيفه القاطع. أخذتهم ببطشة الله وتركتهم بإذن الله وفرقتهم تفريقا بحول الله. مزقتهم تمزيقا بقوة الله. شتتهم تشتيتا بمنعة الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. غلبت من نواني بجند الله الأغلب وقهرت من عاداني بسلطان الله الأكبر ودمرت من قصدني بحول الله الأعظم وتبرأت من آذاني بأخذ الله الأسرع ودفعت من اعتدى علي بجلال الله الأمنع. ولا حول ولا قوة ولا منعة ولا عون ولا نصر ولا أيد ولا عزة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. حزمت الأحزاب بسطوة الله قذفت في قلوبهم الرعب بإذن الله. سللت على أفئدتهم الروع بعزة الله وفرقتهم تفريقا بسلطان الله. مزقتهم تمزيقا بقوة الله. دمرتهم تدميرا بقدرة الله. أخذت أسماعهم وأبصارهم وجوارحهم وأركانهم ببطش الله القوي الشديد
وشدته ودفعته عنا بحول الله العلي العظيم وقوته وهزمتهم وجنودهم وأبطالهم وشجعانهم وأنصارهم وأعوانهم بأيدي الله المتين ونصر الله المبين مهزومين مرعوبين خائفين خائبين مخسوئين مغلوبين مكسورين ماسورين مبهورين مقهورين مقهورين اللهم ادفعهم عنا بحولك وقوتك وبطشك وسطوتك مفرقين ممزقين مبهورين مقهورين مقهورين مدحورين مذعورين صاغرين خاسرين مخذولين مغلوبين مبهوتين مشموتين متبدلين طائهين في ذهابهم عامين في أيابهم حائرين في مآبهم صائرين في تبابهم مشغولين بأجسادهم مكلومين في أبدانهم مجروحين في آرائهم مضروبين برقابهم ممنوعين عن سهامهم مرضوعين عن مرامهم مجبوهين في كروتهم مسروعين عن وجهتهم شماتا من متوجههم شتاتا عن مجتمعهم مطبوعا على قلوبهم مختوما على أفئدتهم مغشيا على أبصارهم معقودا على ألسنتهم مربوطا على أحلامهم وأفهامهم مشدودا على أيديهم وأرجلهم مدروءا بك اللهم في نحورهم مستعاذا بك ومن شرورهم مستغاثا بك عليهم اللهم فخذهم أخذك السريع وسلط عليهم بأسك الفجيح مدفوعين مسروعين مذروعين في أنفسهم مسحورين في أبشارهم مكبوبين على وجوههم ومناخرهم مخنوقين بحبالهم وأوتارهم مقيدين بالسلاسل مكبلين بالأغلال مقرنين في الأسفاد متروقين بمطارق البلايا مسعوقين بصواعق المنايا مقطوعا دابرهم مفجوعا غابرهم مسلوبا سالبهم مغلوبا غالبهم يا موجودا عند الشدائد أمن يجيب المضطر إذا دعاه كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز ألا إن حزب الله هم الغالبون إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين
إنا كفيناك المستهزئين فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين لا إله إلا الله وحده وأنجز وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده فله الملك وله الحمد الحمد لله رب العالمين أصبحت في حمى الله الذي لا يستراح وفي ذمته التي لا تغفر في جوار الله الذي لا يمنع وفي عزة الله التي لا تستذل ولا تقهر وفي حزب الله الذي لا يهزم وفي جند الله الذي لا يغلب وفي حريمه الذي لا يستباح بالله افتتحت وبالله استنجحت وتعزلت وتعوقت وانتصرت وبعزة الله قويت على أعدائي بجلال الله وكبريائه ظهرت عليهم وقهرتهم بحول الله وقوته وتقويت واحترست واستعنت عليهم بالله وفوزت أمري إلى الله حسبي الله ونعم الوكيل وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أتى أمر الله علت كلمة الله ولاحت حجة الله على أعداء الله الفاسقين وجنود إبليس أجمعين لن يزروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون ضربت عليهم الذلة والمسكنة أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محسنة أو من وراء جدر باسهم بينهم شديد تحسبهم جمعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون تحسنت منهم بأحسن الحسود فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا آويت إلى ركن شديد والتجأت إلى كهف منيع وتمسكت بالحبل المتين وتدرعت بدرع الله الحسينة وتدرقت بدرقة أمير المؤمنين عليه السلام وتعوذت بعوذته وتختمت بخاتم سليمان ابن داود عليهما السلام فأنا حيثما سلكت آمن مطمئن وعدوي في الأهوال حيران قد حف بالمهانة وألبس بالذل والصغار وقمع بالصفاد وضربت على نفسي صرادق الحياة وأدخلت علي هياكل الهيبة وتتوجت بتاج الكرامة وتقلدت بسيف العز الذي لا يفل
وخفيت عن العيون وتواريت عن الظنون وأمنت على روحي وسلمت عن أعدائي فهم لي خاضعون وعني خائفون ومني نافرون كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة قسرت أيديهم عن بلوغ ما يعملونه فيها وسمت آذانهم عن سماع كلامي يؤذيني وعميت أبصارهم عني وخرست ألسنتهم عن ذكري وذهلت عقولهم عن معرفتي وتخوفت وخفت قلوبهم مني وارتعدت فرائسهم من مخافتي وانفل حدهم وانكسرت شوكتهم وانحل عزمهم وتشتت جمعهم وافترقت أمورهم واختلفت كلماتهم وزعف جندهم وانهزم جيشهم فولوا مدبرين سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهاها وأمر علوت عليهم بعلو الله الذي كان يعلو به علي عليه السلام صاحب الحروب ومنكس الرايات ومفرق الأقران وتعوذت منهم بالأسماء الحسنى وكلماته العليا وظهرت على أعدائي بباس شديد وأمر عتيد وأضللتهم وقمعت رؤوسهم وبتئت رقابهم وزلت عناقهم لي خاضعة قد خاب من ناموني وهلك من عادوني فأنا المؤيد المحبور المزفر المنصور قد لزمتني كلمة التقوى واستمسكت بالعروة الوثقى واعتصمت بالحبل المتين فلن يزرني باغي الباغين ولا كيد القائدين ولا حسد الحاسدين أبد الآبدين ودهر الداهرين فلن يراني أحد ولن يجدني أحد ولن يقدر علي أحد قل إنما أدعو ربي لا أشرك به أحدا يا متفزل تفزل علي بالأمن على روحي والسلامة من أعدائي وحل بيني وبينهم بالملائكة الغلاظ الشداد وعيدني بالجنود الكثيرة والأرواح المطيعة فيحسبونهم بالحجة البالغة ويقذفونهم بالأحجار الدامغة ويزربونهم بالسيف القاطع ويرمونهم بالشهاب الثاقب والحريق اللاهب والشواذ المحرق ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة إني قذفتهم ورجستهم ودهرتهم وغلبتهم ببسم الله الرحمن الرحيم وطه وياسين والذاريات والطواسين والتنزيل والحواميم وكافها يا عين صاد وحواميم عين سين قاف
وقاف والقرآن المجيد ونون والقلم وما يسطرون وبمواقع النجوم والطور وكتاب مستور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع فظلوا مدبرين وعلى أعقابهم ناكثين وأصبحوا في ديارهم جاثمين فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وحاق بآل فرعون سوء العذاب ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم اللهم إني أعوذ بك من شرورهم وأدعو بك في نحورهم وأسألك من خير ما عندك يا الله فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم جبرائيل عن يميني وميكائيل عن يساري ومحمد صلى الله عليه أمامي وأمير المؤمنين ورائي والله تعالى مزل العلايا من جعل بين البحرين حاجزا أحجب بيني وبين أعدائي فلن يصلوا إلي أبدا بشيء يسوني وبيني وبينهم ستر الله إن ستر الله كان محفوظا حسبي الله الذي يكفي ما لا يكفي أحد سواه وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا إنا جعلنا في عناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون اللهم اضرب على السرادق حفظك الذي لا تهتكه الرياح ولا تخرقه الرماح وقروحي بروح قدسك الذي من ألقيته عليه أصبح معزما في عيون الناظرين وكبيرا في صدور الخلق أجمعين ووفق لي بأسمائك الحسنى وأمثالك العليا واجعل صلاحي في جميع ما أؤمله من خير الدنيا والآخرة واصرف عني أبصار الناظرين واصرف قلوبهم من شر ما يزمرون إلى خير ما لا يملكه أحد
اللهم أنت ملاذي فبك ألوذ وأنت عياذي فبك أعوذ يا من ذلت له رقاب الجبابرة وخضعت له أعناق الفراعنة أجرني من خزيك ومن كشف سترك ومن نسيان ذكرك والانصراف عن شكرك أنا فيك نفك في ليلي ونهاري ووطني وأسفاري ذكرك شعاري والثناء عليك دثاري اللهم إن خوفي أصبح وأمسى مستجيرا بأمانك فأجرني من خزيك ومن شر عبادك واضرب علي سرادق حفظك وادخلني في حفظ عنايتك وقِ روحي بخير منك واكفني من مؤنة إنسان سوء وأعوذ بك من قرين سوء وساعة سوء من قرين سوء وساعة سوء وشماتة الأعداء وجهد البلاء وأعوذ بك من طوارق الليل والنهار إلا تارقا يترق بخير برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد